انت مسؤول عنا. لك بلا هبل، ما معي دعوسك هون. لا بتحكي معي، ما بتحكي معي هيك ابدا. برايكم ليش كبينا كاتشب؟ خلونا نشوف سوا هالضرب لانه كثير قوي. هيدا هو يا كبير، هيدا هو. هيدا هو يا كبير. شو؟ يلعن اختك. يعطيكم العافية. ليك هالسيارة لمين هالسيارة؟ ايه؟ ما سمعت. هاي السيارة بتعرف لمين؟ يعطيك العافية. يعطيك العافية. معلم السيارة هلا صفي طوني صح؟ لمين؟ كيف لو سمحت؟ هلا انت صفيت، ما نحن حاطين حديده هون ممنوع الوقوف صح؟ شو بدك يعني؟ صح؟ انت اللي شلتها؟ ايه انا شلتها. هاي الحديدة؟ ايه. طب تعال تعال شوف يا خيي. تعال شوف. ما ضربتها يا خيي. وقعت البسينه من فوق، وقعت البسينه، وقعت البسينه، وقعت البسينه من فوق. من وين من فوق؟ من فوق وقعت البسينه. ايه. اجت على السقف هون على الازاز. يا حرام فجر راسها من كل قوية وهربت هيك لجوا على الموقف السيارات. يعني شو بعمل لك؟ نعم؟ غسل لي اياها تفضل. شو هي؟ هون دميت انا بدي اشيلهم؟ مش بسينتك؟ ايه. شيل لي غسل لي اياها، غسيل اليوم 100,000 حبيبي. هلا هن هون دمين. ايه. هون البسينه انا بدي اغسل لك اياهم. طبعا وسخت لي سيارتي يا حبيبتي. انت بتعرف القانون، القانون معي مش معك. نعم؟ سلم حبيبي روح. معلمي عم بحكي معك. حاج تحكي، روح اشتكي، خذ رقم السيارة واشتكي. معلمي عم بحكي معك لو سمحت. قل لي تفضل. معلمي انا قلت لك صف السيارة وقعت صوتك، ليه عم تعلي صوتك اول شيء؟ نعم؟ وطي صوتك. ايه. احكيني برواق. يا خيي عرس. وقعت البسينة من فوق على التاسع طابق. تاسع طابق ساكن انت؟ انا لا، انا ساكن على التاسع. عندكم اسانسير؟ في كهرباء هون؟ عم تمسخر علي؟ طبعا بدي اتمسخر عليك، لو مطعمينا للبسي ما بتزت حالها. لو مطعمينا انتو اكل للبسي ما بتنطط. معلمي من التاسع، وقعت من التاسع وخبط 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 وخبطت هون على الازاز. شو اعمل لك؟ وراسها فجر يا حرام وركضت لجوا. ايه هبل شيء. ايه هلا هلا سؤال، انت في شيء يا خيي؟ هلا انا حقها 3000 دولار البسينه، هيدي البسينه ما في منها. ما في منها. لا لا الله خلقها وكسر الآية. معلمي هيدي بتجي لون عين خضراء وعين زرقاء. سورية جاية من الجنة هي لانه عندي اياه يا خيي، عندي اياه. شو عم تمسخر؟ لا بدي افرجيك صورتها لانك عم تحكي لي كلام. اغسل لك السيارة والبسينه مين بيدفع لي حقها؟ اصطفل الله بيعوضك، شو اعمل لك؟ ما وقعت على سيارتك. لك الارض سيارتي هون. يا اخي انا قلت لك صف هون يا خيي، ما حاطين لك حديد. شو انا زتيتك؟ ما حاطين حديده ممنوع الوقوف. لك روح بلا حديده بلا ربي يا زلمة، حل عني، ناقصني انت عند الضهر. ما بقى ناقصني الا انت، حل عن سماي يا زلمة، قال بسي روح البني ادمين يا زلمة. معلمي بس سؤال، وقعت على سيارتك يا خيي، هي وقعت على سيارتك. خدها لسيارتي يا خيي، روح اركبها وخدها. نعم؟ خدها للسيارة. وقعت على سيارتك البسينة، القانون معي مش معك. القانون بقول اذا بيوقع شيء على السيارة انت مستعد تحكمها وتعالجها. وين ماتت البسينة، ماتت. معلمي انت ليه عم تحكي معي بهالطريقة؟ بس لو ولد لو كذا بنسعفه بنشوف شو. انا قلت له صف، لحظة يا خيي بس لو سمحت. وقعت البسينه من فوق على السيارة، مين بيتحمل مسؤولية؟ لك بقى البسينه زتت حالها من فوق. مين بيتحمل مسؤولية؟ عم بسألك مين بيتحمل مسؤولية؟ ما بتعرف بالقانون. هلا البسينه وقعت، مين بده يعالج لي اياها؟ قال عني عندي شغل، قرع الكلام. احكيني كلمة لو سمحت. تفضل قل لي. هلا انت بتغلط معي صرت. عم بغلط معك يا خيي، ما عم تفهم انت. وقعت البسينه خيي. ما في. نعم. هون عقل ما في خيي. شو بدك؟ قل لي. لا ما بدي مشكلة خيي، بس قصدي لبس. شو بك يا زلمة؟ طب ليه عم تحكي معي بهالطريقة؟ وقعت البسينه على سيارتك. ما وقعت على سيارتك. روح يا زلمة. يا خيي البسينه وقعت على سيارتك. شو خصني فيها؟ انت المسؤول عنها. لك بلا هبل ما معي. دعوسك هون. لا بتحكي معي، ما بتحكي معي هيك ابدا. ما وقعت على سيارتك البسينه. على سيارتي، ما خصني بالبس. انا قلت لك صف هون. ما خصك. ما انت صفيت هون. صفيت هون، شو ممنوع صف؟ خيي ما وقعت على سيارتك البسينه. شو خصني بالسيارة، شو خصني بالبسينه انا، شو انا قتلتها؟ ما انت لو ما صفيتهم ما ماتت، كانت نزلت على اجريها. ايه ما بتموت، ما بتموت، ما بتموت كانت، ما بتموت. كانت نزلت على اجريها. قصدي ما كانت اجت على الازاز، خبطت بالازاز وبرمت بالارض كلها سوا يا زلمة. علمي بس سؤال لو سمحت، بس انت كنت معنا برنامج كاميرا خفيه، نحن كاميرا خفيه. خرع الكاميرا الخفية. لا لا نحن شوف تضحك معنا والله، نحن عن جد نحن شوف تضحك معنا. هاي كاميرا لك وين، لك وين؟ طيب. لك وين؟ لا لا والله لك وين؟ قال لي بسه ودم وكذا. نحن بنغسل لك السيارة. هي وحده لك وين؟ نعمل لها باي. شو خصني بالبسس انا؟ هي هي بدنا نعمل باي، بدنا نعمل باي، بدنا نعمل باي. هي وحده وهي وحده ثانية لك وين ورا الشجرة. هيدي يا زلمة بقول لك اعصابي عم ترجف. نعمل باي، يلا يلا يلا. سيارة علينا. لك قلبي يا نحن بدنا نغسل له السيارة هلا، ما بنقبل.